معنا الأستاذ أشرف من إسكندرية تفضل أهلا بيك يا شيخنا أنه الله واجهك وطيب الله قلبك وجعلك من البساطاء يا رب يا رب وجعلنا معك من البساطاء يا كريم يا رب يا رب بقولي تاتك يا شيخنا يعني البساطة دلوقتي كلة البساطة بتكون سبب للغرور النفس وكلة البساطة هي اللي تسببت في انحضار مستوى القرية وكلة خيرها بهروب بهروب الناس اللي هي في القرية اللي بيعايزين يتشبهوا أو العجيني سير العصر وتركوا القرية عشان خاطر قلة البساطة يا أنا عايزة أبوس دماغك أنا عايزة أبوس دماغك حلو التطبيق ده واتخالص أستاذ أشرف أنا عايزة أقول لحداك حاجة اللي حصل ببساطة خالص أن كل مكان الناس في المكان الطبيعي بتاعها وكل محس بالجمال في المكان اللي هو فيه ده كل من البساطة كانت أكتر يعني البساطة دي اللي خلت الناس يحسوا أن الصناعة أفضل من الزراعة فإيه اللي حصل فالناس كده يجوعوا اللي خلوا بعض المهن اللي هما بيسموها بسيطة الناس تتنمر عليهم ما إن هي في الحقيقة الناس لو شن المهن البسيطة دي إحنا كلنا عن ضيع يعني تخيل أي مهنة إحنا بنسميها مهنة بسيطة وأنا لا أرى إن في مهنة بسيطة كل المهن مهمة أنا مش شايف إن القرية بسيطة بمعنى إن هي حاجة تفهى أنا شايفها بسيطة يعني لما بالروح بيترددنا روحنا أنا شايف إن الناس لما أهضرت قيمة القرية هما نفسهم تهانوا الناس لما أهضرت قيمة قرانا ومحافظاتنا إحنا تهاننا وعشان كده اللي بيحصل الآن من إعادة الكرامة بالحياة الكريمة إلى قرانا ورفنا وصعدنا أنا شايف إن ده عودة مرة تانية للاحترام البساطة وتقديرها البساطة يا سيدي كينز البساطة نعمة واللي بينزع منه البساطة الإنسان ده بيحس بالضيق البساطة هي اللي بتوسع الإنسان حياته وزيك أنا بشكر كده أستاذ أشرف على الكلام اللي قاله ده كلام مهم جدا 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 اللي حصل من ترييف من تمدين من التمدين هنا مش من التمدن التمدين يعني تحويل القرية إلى مدينة ضيق على الناس عشتها والدليل على ذلك ببساطة خالص أقول لكم حاجة وإنتوا درسوها الدليل على ذلك هذا الغلاء الفاحش في تكاليف الجواز هو ده يرضي ربنا بنجيب ده كله عشان إحنا حيشين في البيئة دي ده ربنا مسهل لنا كل حاجة فنجيب كل ده عشان نبقى زي الناس اللي في البندر ما بقاش بقى زي الناس في البندر إحنا زي باية الناس فإيه اللي حصل ففسد الجواز في القرى فيا جماعة لابد أن احنا نرجع مرة تانية البساطة دي طوء النجاة والإنسان اللي ما يسيبها بيتعب كتير أو أوي بيتعب كتير